بسهولة، ونقدر نقيس معدلات التدفق. النقطة الأخيرة إن احنا بتوفر لنا الخطوات التحضيرية لعملية التنظيف الكامل اللي بتسبق عملية الإصلاح، لأن أنا قبل ما أبدأ إصلاح أي عطلة عندي في شبكة الصرف الصحي لازم أنظف المنطقة كلها اللي فيها الشبكة. النقطة التانية اللي هنتكلم فيها اللي هي إيه هي الطريقة لتطهير شبكة مواسير الصرف الصحي. نمرة واحد، بنحدد المشكلة إيه هي، إيه نوع البلاغ اللي جاي عندي. نمرة اتنين، براجع الطرق والسبل المتاحة لحل هذه المشكلة عشان أقدر أختار منها أنسب طريقة للإصلاح وأسهل طريقة والطريقة اللي ما تاخدش وقت كتير عشان الخدمة ترجع لطبيعتها تاني. نمرة 3، بحط برنامج زمني للتشغيل للطريقة اللي أنا اخترتها عشان هعمل بيها العطل اللي عندي أو الإصلاح اللي هقوم بيه، ونفذها بشكل منتظم. نمرة 4، بعد كده بكشف عن طريق أجهزة التصوير الفوتوغرافية أو التلفزيونية على الشبكة في فترات مختلفة عشان أقدر أتابع أي تغيير بيحصل فيها. نمرة 5، بزيل جميع الأجسام الغريبة من داخل مواسير الصرف الصحي اللي ممكن تعوق تأدية الخدمة بطاقتها بالكامل. النقطة الأخيرة ودي نقطة مهمة